يا ليلى وصلت على نبي، يا ليلى وصلت على نبي، اذكر الله وانت ماشي. السلام عليكم les amis، la famille، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ شخباركم؟ صباحكم مبروك، كي دايرين؟ بخير؟ كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يوصلكم نتوما على احسن ما يرام نتوما والعائلات ديالكم، وشكرا على الدعم ديالكم، شكرا على المشاهده، شكرا على ال like اللي يخطيكم، راه بلا بكم انا راه والو، وشكرا لكم. واليوم جيت نتقاسم معكم واحد الفيديو رائع، واحد الفيديو اللي فرحني انا وراجلي ووليداتي الصراحه، فرحه بزاف. اي واحد كيتمنى هاد الفرحه، اي واحد كيتمنى يكون عنده هاد الشيء اللي انا اليوم ربي حقه ليا، الحمد لله. انا وراجلي ووليداتي وفرحوا لينا العائلة وكلشي، الحمد لله يا ربي. عفوا، اليوم بغيت نتقاسم معكم وغادي نجي لكم، ما عرفتش لكم اشنا هو، غادي نجي لكم نوريكم les détails كاملة حتى الاخر ان شاء الله، وغنوريكم اكبر مفاجاة. والله القسم الا فرحانة بزاف، وبغيت نتقاسم مع خوتي خواتاتي هاد الفرحة اللي انا فيها، فرحانة صراحة والله. كما كتشوفوا اليوم الصباح صباح عندنا الشتا، الله يجعل ربي يرحمنا ويعطينا على خدمة يا ربي. الحمد لله ربي كبير، اللي عرف يعرف الله، الحمد لله والله الا ربي كبير. نضت في الصباح، فطرت وليداتي، ديتهم للمدرسة، après جيت بدلت حوايجي، ودابا انا غادا نمشي نلحق على راجلي، ومن تما غادا نمشي ان شاء الله، وهانتوما معايا وغنوريكم كلشي. يلا اتتالي. وكما كتشوفوا دابا حنا غاديين انا وراجلي، غاديين فرحانين ياك عز الكبير؟ لا ضروري. ها هو كيقول لكم صباح الخير. صباح النور. دابا غاديين فرحانين، فين غادي نمشيو؟ غادي نعاودو عند المطعم كله الاجراءات البيع ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. ولكن دابا حنا غنهبطوا للبنكه، عيطوا لينا ياك؟ نعم. دابا غنهبطوا للبنكه، عاد غنهبطوا ان شاء الله غنمشيو عند ال notaire. واليوم صبحت الشتاء سبحان الله العظيم، خير معاها وفرحانين والله القسم فرحانين. بغينا نتقاسموا معكم هاد الفرحة اللي حنا فرحانين. احسن حاجة هي الواحد يدير القبر ديال الحياة ديالو، العقوبة لاي واحد يا ربي، تفرح اي واحد يا ربي بداك الشيء اللي كيتمنى يا ربي. ما كاينش ما احسن انسان من قبر الحياة والله، مستقبل لوليداتو وما كيبقاش بنادم كيتعذب. ايوا هادشي اللي كاين، وانتم معنا ان شاء الله.